السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نبداو بارتي الثانيه من الكور ديالنا ديال الجينيتيك ايمانو اللي كتعلق بليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف. وكما شفنا يعني في الفيديو اللي كان قبل من هذا تعرفنا على لا بروميير بارتي واللي كانت كتعلق بليغيديتي اوتوزوميك دومينونت. شفنا يعني عليها واحد ديفينيسيون اون جينيرال اي لي كاركتيرستيك اي لي بارتيكولاريتي اللي كانت كتميز بهم. اي لا ميم شوز بالنسبه لهاد البارتي هادي غادي نحاولوا نتعرفوا على ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف باغ ديفينيسيون ونشوفوا حتى لي كاركتير اي لي بارتيكولاريتي اللي غادي تميزنا بهم. دونك نبداو الكور ديالنا. بالنسبه لليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف باغ ديفينيسيون عندنا لي جين كونسيرن سون لوكاليزي سور لي autosomes. L'allele muté responsable de la maladie est récessif par rapport à l'allele sauvage. Les hétérozygotes sont sains et la maladie ne s'exprime que chez les homozygotes. بمعنى بالنسبه فواحد ليغيديتي اللي هي اوتوزوميك ريسيسيف كيكون عندنا لي جين كونسيرنو سون لوكاليزي سور لي اوتوزوم، يعني ديك لي جين اللي غادي ندرسو غادي يكونوا محمولين على لي اوتوزوم، يعني دي جين با سكسييل. علاش؟ حيت هنا في واحد الكا اللي هي هيريديتي اوتوزوميك غادي ندرسو دي جين اوتوزوميك. Et l'allele muté responsable de la maladie est récessif par rapport à l'allele sauvage. ديك الاليل اللي هو ميتي يعني ريسبونسابل مسؤول على ديك المالادي كيكون ريسيسيف متناحي بارابور ا لاليل سوفاج مقارنه مع ديك الاليل اللي كيكون نورمال. اي لي هيتيروزيغوت سون سان اي لا مالادي نو سيكسبريم كو شي لي هوموزيغوت. اي لي زانديفيدي ولا دي بيرسون اللي هما هيتيروزيغوت كيتبانوا لنا سا، يعني ما كيتبانش عليهم ديك المالادي. علاش؟ حيت بالنسبه للهيتيروزيغوت باغ اكزومبل كيكون عندنا غروند ا بوتي ا. في هذه الحاله هذه كنقولوا باللي لي هيتيروزيغوت سون سان. علاش؟ حيت كيكون عنده واحد الاليل اللي هو غروند ا دومينونت مسؤول على الكا نورمال، اي لاليل بوتي ا اللي هو لاليل ميتي لي ريسبونسابل دو لا مالادي هو اللي كيكون حامل ديك المالادي. مي في الفينوتيب كيتبان لنا غير الصفه اللي هي دومينونت يعني لاليل نورمال. لهذا كيتبانوا لنا لي هيتيروزيغوت سون سان مي كيبقاو بورتوز انهم قادرين ينقلوا لنا ديك المالادي. Et la maladie ne s'exprime que chez les homozygotes. La maladie فين غادي يتبان لنا يعني دي بيرسون اللي غادي يتبان عليهم هاد المالادي هما لي هوموزيغوت ريسيسيف. يعني باغ اكزومبل بوتي ا بوتي ا لي زانديفيدي اللي عندهم لي دو اليل بوتي ا بوتي ا هوموزيغوت هما اللي غادي يتبانوا لنا مالاد. علاش؟ حيت كيحملوا لنا لي دو اليل ميتي اللي هما ريسيسيف ومسؤولين على ديك المالادي. لهذا في الفينوتيب ديالهم غادي يتبانوا لنا مالاد. دونك هذه بالنسبه يعني واحد ديفينيسيون ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف واللي قلنا عليها ان كيكون عندنا ديك لي جين كونسيرن سون لوكاليزي سور لو اوتوزوم كيكونوا محمولين على دي جين با سكسييل. اي لاليل ميتي ريسبونسابل دو لا مالادي كيكون ريسيسيف بارابور ا لاليل سوفاج يعني كيكون متناحي، والاليل اللي هو سوفاج كيكون سائد. اي لي هيتيروزيغوت سون سان كيكونوا يعني كيتبانوا لنا فينوتيبيكومون كيتبانوا صحاحين مي هما حاملين المرض. اي لا مالادي نو سيكسبريم كو شي لي هوموزيغوت. المالادي فين غادي يتبان لنا؟ في ديك لي زانديفيدي ولا ديك الاشخاص اللي كيكون عندهم واحد الاقتران متشابه مي متناحي، يعني كيكون عندهم لي دو اليل ميتي ريسيسيف. هذا بالنسبه للديفينيسيون ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف. ودابا ندوزو نشوفوا لي كاركتيرستيك اللي كتميزنا بهم هاد ليغيديتي. بالنسبه لي كاركتيرستيك عندنا لا بروميير كاركتيرستيك لي دو سيكس سون اتان افيك اون فريكونس ايغال. يعني لي دو سيكس سواء الغارسون او المان كيكون عندهم لا ميم فريكونس لا ميم بروبابيليتي انهم يتصابوا لنا بالمالادي باردون. بالنسبه لا دوزيام كاركتيرستيك عندنا لي دو بارون سون ان جينيرال سام ils sont obligatoirement hétérozygotes à un risque de 25% un quart d'avoir un enfant atteint. يعني لي دو بارون سون سان اللي كيتبانوا لنا صحاحين هما اوبليغاتوارمون هيتيروزيغوت وكيكون عندهم واحد الفريكونس اللي هو 25% ان كار دافوار ان انفون اتان باش يعطيونا واحد الابن اللي هو مصاب. لهذا كنقولوا يعني عندنا deux parents اللي هما هيتيروزيغوت غروند ا بوتي ا اي غروند ا بوتي ا باغ اكزومبل باش يعطيونا واحد الانفو او واحد الانديفيدي اللي هو مصاب خاصهم يكون عنده واحد البيرسونتاج اللي هو 25%. بوتي ا كيكون عنده 1 كار.
ملي كدير ديك الشبكه التزاوج ديالك وكتشوف يعني ديك لي تيب لي غاميت اللي غادي يعطيوك، بالنسبه لي غاميت اللي عندنا بوتي ا بيرسونتاج اللي غادي تلقى فيه في ديك شبكه التزاوج غادي تلقى ان كار اللي هي 25%. لهذا كنقولوا يعني بالنسبه لنا الريسك دافوار ان انفو اتان بالنسبه لي دو بارون هيتيروزيغوت هو ان كار. دونك هذه بالنسبه للدوزيام كاركتيرستيك واللي هي لي دو بارون سون اون جينيرال سا كيكونوا يعني كيتبانوا لنا هما صحاحين مي سون اوبليغاتوارمون هيتيروزيغوت مي حاملين ديك المرض يعني بورتوز. لهذا يقدروا يكونوا كيتبانوا لنا هنا في الجينيراسيون صحاحين ويعطيونا دي زانديفيدي اللي هما مرضين. كنقولوا باللي المرضي جالنا من عند الاباء وديك المرضي كيكون متناحي وما كيتبانش في الفينوتيب. هذه بالنسبه لا دوزيام كاركتيرستيك. بالنسبه لو تروازيام كاركتيرستيك dans les familles les sujets atteints se retrouvent le plus souvent dans la même fratrie, donnant une répartition horizontale sur l'arbre généalogique. بالنسبة لنا هنا في واحد الفاميل واحد السوجي أو واحد الانديفيدي اللي هو أتان مصاب se retrouvent le plus souvent dans la même fratrie كيكونوا يعني غالبا كيكونوا من نفس الإخوة يعني كيكونوا عندنا جوج د الخوت اللي هما مصابين في غالب الاحيان وكيعطيونا دونو اي ريبارتيسيون اوريزونتال سور لارب جينيالوجيك. كيعطيونا واحد ريبارتيسيون اوريزونتال في ديك لارب جينيالوجيك ديالنا. هذا هو يعني الفرق ما بين الدومينونس والريسيسيف. فالدومينونس كيكون عندنا كيكون عندنا الريبارتيسيون اوريزونتال في الدومينونس مي بالنسبه في الريسيسيف كتكون عندنا الريبارتيسيون اوريزونتال. دونك هذا يعني هو الفرق ما بين الدومينونس والريسيسيف. و باغ اكزومبل واحد لارب جينيالوجيك اللي كتميزنا ليريديتي اوتوزوميك ريسيسيف عندنا لي دو بارون اللي هما سان عطاونا دي زانديفيدي هنا سان واحد انديفيدي اللي هو مرض. هنا شني كتستنتج باللي ان هاد المالادي هو ريسيسيف او لا اوتوزوميك ريسيسيف حيت علاش عندنا دي زانديفيدي ولا دي بارون سان عطاونا واحد الابن اللي هو مريض. يعني ديك الابن منين غادي يكون جابنا المرض غادي يكون جابو من عند الاباء وهاد الاباء راهم اوبليغاتوارمون هيتيروزيغوت. علاش؟ حيت في الجينوتيب ديالهم خاصهم يكونوا هيتيروزيغوت عندهم واحد الاقتران مختلف اللي باغ اكزومبل غروند ا بوتي ا باش انهم يقدروا يعطيونا واحد الانديفيدي اللي هو مصاب مرض اللي هو بوتي ا. اي بالنسبه لهاد لي دو اونفو هادو يقدر يكون عندهم غروند ا يقدر يكون عندهم غروند ا بوتي ا على حسب. هنا ما تقدرش تعرف فينوتي او الجينوتيب ديالهم حتى تعرف شنو يعطاوك في لي زونفو ديالهم. باغ اكزومبل بالنسبه لهاد الانديفيدي هذا كنلاحظوا عندنا هاد لون ماريي افيك سيتون عطاونا دي زانديفيدي مالاد اي دي زانديفيدي سان. هنا كتستنتج باللي ديك لي دو بارون سون اوبليغاتوارمون هيتيروزيغوت. علاش؟ حيت باش يعطيونا واحد الانفو مالاد خاص يكونوا بجوج بهم حاملين لديك المالادي. هنا هذا خصو يكون يعني هيتيروزيغوت غروند ا بوتي ا وحتى هذه واخا ما جام واحد البوبيلاسيون اللي يعني ما معروفاش خاصها تكون عندها غروند ا بوتي ا باش يقدروا يعطيونا. هاد الاب غادي يعطي واحد الالين هاد البنت هذه اللي هو ميتي وهاد الام غادي تعطي واحد الالين اللي هو ميتي كذلك لهاد البنت باش يقدر يتبان عليها ديك المالادي. لهذا كنقولوا يعني باللي عندنا واحد الانديفيدي مالاد راه الاباء ديالو سون اوبليغاتوارمون هيتيروزيغوت. اذا جينا شفنا هنا بالنسبه لهاد لي دو بارون هادو عطاونا دي زانديفيدي سان. يعني هاد لي دو بارون يقدر يكون عندهم هادي غروند ا او اللي يقدر يكون عندها غروند ا بوتي ا مي بالنسبه لهاد الانديفيدي هذا راه اوبليغاتوار سان يعني 100% سان. علاش؟ حيت غادي يعطيونا دي زانديفيدي سان. هاد الام واخا تعطينا مثلا ديك الالين اللي هو ميتي اللي هو بوتي ا راه واخا مع هذا ما غاديش يتبان لنا ديك المرضي غادي يكونوا شنو غادي يكونوا هيتيروزيغوت يعني غادي يتبانوا لنا سان واخا يكونوا حاملين المرضي. لهذا بالنسبه لهاد الانديفيدي غادي يكون 100% سان مي بالنسبه لهادي عندها دو بروبابيليتي. تقدر تكون عندها غروند ا تقدر تكون عندها غروند ا بوتي ا. اي بالنسبه لهاد الانديفيدي هذا راه 100% يعني هوموزيغوت عنده بوتي ا. علاش؟ حيت كيتبان لنا انه مريض. وبالنسبه لهذا الام هذه تقدر تكون سان. هنا غادي نعتبروها سان. علاش؟ حيت بالنسبه لنا هنا عطاونا دي زونفون سان غادي نعتبروها غروند ا
باش يعني واخا يعطينا هذا الاليل يعطي الاليل ميتي للابناء ديالو، غادي تعطينا الام الاليل اللي هو يعني الدومينونت اللي هو سا، غادي تعطيهم كذلك للابناء ديالها، وغادي تبانوا لنا غادي يتبانوا حتى هما سا مي هيتيروزيغوت. غادي ياخذوا واحد الاليل اللي هو بوتي ان مع غروند ان، وغادي تلقى عندهم غروند ا بوتي ان اي غروند ا بوتي ان اي غروند ا بوتي ان. هاهما كيتبانوا لك بثلاثه سان يعني ما مرضينش مي حاملين للمرض، يقدروا يعني في الجينيراسيون اللي ما جاب اللي تزوجوا يعطيونا الابناء غادي يعطيونا دي زونفون مالاد. اذا جاونا مع واحد مع واحد المغيي اللي غادي يتزوجوا بها انها تكون مريضه. دونك هذه يعني بالنسبه ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف. هذا قلنا بالنسبه للديفينيسيون ديالها. اي لي كاركتيرستيك هضرنا عليهم، قلنا يعني كيكون فريكونس ديال الابن وديال البنت عندهم لا ميم فريكونس انهم يتصابوا. بالنسبه للدوزيام كاركتيرستيك قلنا واحد لي دو بارون كيكونوا سام يسون اوبليغاتوارمون هيتيروزيغوت، وباش يعطيونا واحد الانفون مالاد كيكون عنده واحد الريسك 1% د 1 على 4 انه يتصاب. اي بالنسبه للتروازيام كاركتيرستيك قلنا كتكون عندنا واحد الريبارتيسيون اوريزونتال سور لارب جينيالوجيك. دونك دابا تعرفنا على لي كاركتيرستيك ديالها، وندوزو دابا نكملوا على لي بارتيكولاريتي اللي كتميز بهم هاد ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف. إذا بالنسبة لي تيب دو بارتيكولاريتي اللي كيميزونا ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف، عندنا لا بروميير تيب واللي هو لا كونسانغينيتي اي بارونتي، واللي كيعنينا par définition les mariages entre sujets apparentés à polymariage consanguin unissant des individus ayant au moins un ancêtre commun favorise l'homozygotie chez leur enfant et partant l'apparition de maladies récessives. بمعنى اللي كتكون عندنا واحد الكونسانغينيتي او لا واحد البارونتي كيكون عندنا واحد الزواج ما بين الاقارب، واللي كيكون لي مارياج اونتر سوجي ابارونتي، يعني ديك لي سوجي او ديك لي زانديفيدي اللي غادي يتزوجوا لنا كتكون رابطاهم واحد القرابه في وسط ديك العائله، يعني كاينه ما بيناتهم واحد القرابه. لهذا هذا هو الشرط الاول لي مارياج ديالنا انه يكون اونتر سوجي ابارونتي، يعني ديك لي زانديفيدي ديك المال وديك الفوميل اللي غادي يتزوجوا خاص تكون ما بيناتهم واحد القرابه. اي ابولي مارياج كونسونغا، وكنسميوها كذلك المارياج كونسونغا او لا زواج الاقارب انيسون دي زانديفيدي ايون او موان ان انسيتر كومان. اي لي زانديفيدي ديك العائله كيكون عندهم واحد الجد او لا اكثر مشترك، يعني او موان ان انسيتر كومان، على الاقل يكون عندهم واحد الجد اللي هو يكون مشترك ما بيناتهم. هذا هو الشرط الثاني، لي زانديفيدي ايون او موان ان انسيتر كومان favorise l'homozygotie chez leur enfant et partant l'apparition de maladies récessives. وبالنسبه لهاد الكونسانغينيتي كتكون عندها واحد البروبابيليتي او لا واحد البيرسونتاج اللي هو عالي باش يتبانوا لنا دي مالادي في وسط ديك العائله. لهذا ينصح تجنب المارياج البارونتي او لا الكونسانغينيتي. علاش؟ حيت مثلا كتلقى دي زونسيتر كومان فيهم دي مالادي او لا دي ميتاسيون اللي يعني باقي ما تبانوش، مي ديك المارياج الابارونتي كيبقى كيتبانوا لنا ديك لي ميتاسيون وكيتطوروا لنا عبر الاجيال، وكيتبانوا لنا في واحد الجيل اللي كتكون ديك الميتاسيون صافي تشكلات، حيت ديك لي جين لي زونسيتر كومان كيبقاو نفسهم كينتقلوا لنا عبر الاجيال حتى كتطور فيهم ديك الميتاسيون. دونك هذه بالنسبه يعني الكونسانغينيتي او البارونتي يعني عندهم نفس المعنى. هنا بالنسبه واحد لارب جينيالوجيك اللي هي صغيره غادي نفسروا بها اكثر الكونسانغينيتي او البارونتي. نعتبروا هذه واحد شجره العائله. هنا عندنا دي زونسيتر كومان، يعني على الاقل يكون واحد الانسيتر كومان مشترك ما بين هذه العائله كامله. دونك هنا هاد بيرسون اي هاد بيرسون دي زانديفيدي دون لا ميم فاميلي، يعني من نفس العائله، وغادي تكون كتربط ما بيناتهم واحد القرابه. باغ اكزومبل غادي نعتبروا هذه بنت عمو دهاد السيد وكيتزوجوا ما بيناتهم وكيعطيونا واحد الانديفيدي واللي انه عنده احتمال كبير انه يتصاب بديك المرض، حيت باغ اكزومبل ديك الميتاسيون او ديك دي جين اللي كيكونوا عندنا لي زونسيتر كومان كيبقاو ينتقلوا لنا نفسهم في ديك الجينيراسيون وما كيتشونجاوش، يعني ما كيكونش واحد الميلونج ما بين واحد البوبيلاسيون وحده اخرى او لا دي زانديفيدي اللي ماجي من عائله اخرى وكيتشكلوا لنا دي جين جدادين. كيبقى يعني عندنا ديك لي جين لي زونسيتر كومان هما نفسهم كيبقاو ينتقلوا لنا عبر لي جينيراسيون. لهذا كيكون احتمال كبير بزاف
ان اذا كان عندنا شي ميتاسيون انها تطور وتعطينا دي مالادي في العائله كامله. هذا هو يعني كونسونغينيتي او لا البارونتي. اي بالنسبه لهذا الطابلو هذا كيلخصنا ديك القرابه اللي كتكون عندنا في وسط العائله. باغ اكزومبل عندنا البارونتي ديك القرابه ما بين الافراد اي الدوغري يعني شمن جينيراسيون يقدر يجي اي الكويفيسيون دو غولاسيون يعني ديك البروبابيليتي او لا ديك البيرسونتاج اللي يقدر يجمع ما بيناتهم ديك لي جين لي زونسيتر كومان شحال البيرسونتاج ديالو انه يكون كيتعاودنا عند ديك لي زانديفيدي هادو. بالنسبه للبارون لونفون يعني القرابه ما بين الاب والابن كتكون في البريمير باغ اكزومبل في الجينيراسيون الاولى اي الدوغري او لا كويفيسيون دو غولاسيون كنرمزو لها بوتي ار كتكون ان دومي يعني ما بين جينيراسيون ديال الاب والجينيراسيون ديال الابن كتكون عندنا 50% ان ينتقلنا ديك لي جين يعني لي جين ديال الاباء ينتقلوا لنا عند الابناء. اي الفراتري بالنسبه للفراتري هما يعني جوج الخوت كيكونوا في لا ميم جينيراسيون يعني بريمير والكويفيسيون دو غولاسيون ما بيناتهم كتكون حتى هي ان دومي يعني 50% 50%. اي اونكل نيس بنت الاخ او لا بنت الاخت كتكون يعني في الدوزيام في الدوزيام دوغري. وبالنسبه للكويفيسيون دو غولاسيون كتكون عندنا ان كار يعني ديك الجينيراسيون اللي غادي تجي فيها كتكون ديك الكويفيسيون دو غولاسيون ديالها كتكون 1/4. وبالنسبه للكوزان جيرمان ابناء العم الاشقاء كيكونوا هما ابناء العم الاشقاء وكيكونوا عندنا في التخوازيام او لا في الدوغري تخوازيام وكتكون ديك كويفيسيون دو غولاسيون ديالهم كتكون 1/8 يعني في الجينيراسيون اللي غادي يجيو فيها او لا في ديك الترتيب في لارب جينيالوجيك اللي غادي يجيو فيها غادي يكون يعني ديك البروبابيليتي ديالهم 1/8. وبالنسبه لكوزان والدوغري كوزان والدوزيام دوغري يعني ابناء العم في الجينيراسيون الثانيه غادي يكون عندنا في الكاتريام دوغري وغادي يعطينا الكويفيسيون دو غولاسيون 1/16. بالنسبه لهادو تقدر يعني تحفظهم هيدا كارقام دقر يعني على البارون لونفو شحال كيكون عنده دو كويفيسيون دو غولاسيون اي كوزان جيرمان شحال كيكون عنده دو كويفيسيون دو غولاسيون ديالو تقدر تعقل عليهم هيدا. مي عندهم طريقه واحده اللي كيتحسبوا بها يعني غادي تسهل عليك اكثر انك اذا فهمتيهم يعني بالطريقه ديال الحساب احسن ما تحفظهم هيدا حيت تقدر تنساهم. غادي نشوفوا دابا يعني ننتقلوا نتعرفوا على الكويفيسيون دو غولاسيون شنو كتعني وكذلك كويفيسيون دو كونسونغينيتي شنو كتعني اللي كنحتاجوهم باش كنحسبوا واحد البروبابيليتي د واحد المالادي واللي هما مهمين وضروريين بزاف يعني تعرفوا عليهم باغ ديفينيسيون تشوفوا لي غولاسيون ديالهم وكيفاش اننا نحسبوهم يعني انطلاقا من واحد لارب جينيالوجي بلا ما نستعملوا هذا الطابلو هذا ونحفظوه. Donc, بالنسبة للكويفيسيون دو غولاسيون et degré de parenté et le coefficient de consanguinité d'un individu عندهم واحد الميثود واحدة أخرى اللي كنحسبوا بها لا بروبابيليتي ملي كتطلب مننا في الكيستيون يعني سواء في ليكزامان أو لا دي زيكزارسيس كيطلب منك في الكيستيون تحسب الكويفيسيون دو غولاسيون أو لا الكويفيسيون دو كونسانغينيتي د واحد لارب جينيالوجيك. وانت يعني باش تحسبهم بالنسبه للكويفيسيون دو غولاسيون بامكانك تستعمل ديك الجدول اللي شفنا من قبل اذا كنت يعني حافظهم وبامكانك تستعمل هذه الميثود هذه اللي كتعتمد يعني على الفهمه وتحسبها انطلاقا من لارب جينيالوجيك. وحنا غادي نحاولوا نعتمدوا على هذه الميثود هذه باش يعني ما نبقاوش يعني نحفظوا بزاف نعتمدوا على الفهم اكثر. دونك نحاولوا نعرفوهم يعني شنو كيعنيو باغ ديفينيسيون وندوزو نطبقوا لي غولاسيون ديالهم على ليكزومبل. بالنسبه للكويفيسيون دو غولاسيون اي دوغري دو بارونتي اللي كنرمزو لو بوتي ار باغ ديفينيسيون كيعني peut être défini comme la probabilité pour deux personnes d'avoir un ou plusieurs gènes en commun provenant d'un même ancêtre. يعني هنا بالنسبه للكويفيسيون دو غولاسيون او لا بالنسبه للدوغري دو بارونتي هو واحد البروبابيليتي اللي كتجمع ما بين دو بيرسون اللي كيكون عندهم ان او بليزيور جين اون كومان يعني كيكون عندهم نفس لي جين او لا بزاف لي جين مشتركين مي بروفونون دان ميم اونسيتر واللي كيكونوا ماجين من نفس الاجداد. هذه بالنسبه يعني للشرط ديال الكويفيسيون دو غولاسيون او لا دوغري دو بارونتي. قلنا بو ايتر ديفيني كوم لا بروبابيليتي هي واحد البروبابيليتي اللي كتكون اونتر دو بيرسون دافوار ان
او بليزيور جين اون كومان. يعني كي يكون عندهم واحد الجين او لا بزاف لي جين مشتركين مي بروفونون دان ميم اونسيتر، يعني من نفس الاجداد. وديك لي جين اللي غادي يكونوا مشتركين بالنسبه لهاد لي دو بيرسون كيكونوا ماجين من لا ميم اونسيتر اون كومان، يعني من نفس الاجداد اللي مشتركين ما بينات هاد لي زانديفيدي اللي غادي ندرسو. اي بالنسبه للكويفيسيون دو الكونسونغينيتي دان انديفيدي اي كندرسوها بالنسبه لديك الفيتيس اللي عاد غادي يزداد. بالنسبه للكويفيسيون دو غولاسيون كندرسوها مثلا ما بين لا مير اي لو بير. بالنسبه للكويفيسيون دو الكونسونغينيتي كندرسوها بالنسبه لديك الانديفيدي اي اللي عاد غادي يزداد. إذا شنو كتعني لنا باغ ديفينيسيون؟ هي لا بروبابيليتي بور كو دو جين هومولوج سوا ايدونتيك باغ ديسكوندونس مونديليان. هي يعني واحد البروبابيليتي انه يكون عندنا دو جين هومولوج بالنسبه لديك الانديفيدي اي. اذا هنا هذا بالنسبه يعني الديفينيسيون ديالهم شنو كيعني. دابا بقاتنا لي غولاسيون اللي غادي نحسبوا بهم هاد البروبابيليتي وكيفاش كنطبقوهم على واحد لارب جينيالوجيك. بالنسبه للكويفيسيون دو الكونسونغينيتي عندنا الغولاسيون ديالها واللي هي اف اي كتساوي لنا لا سوم دو ان دومي بويسونس ان بلس بي بلس ان. بالنسبه لهاد لا سوم دو ان دومي هي ديك لو نومبر دو لي زونسيتر كومان، ديك الاجداد اللي مشتركين ما بين ديك لي زانديفيدي اللي غادي ندرسو. بالنسبه بوتي ام هي لو نومبر دو جينيراسيون اللي كيفصل ما بين لا مير اي لونسيتر كومان. وبالنسبه لبي كذلك هي لو نومبر دو جينيراسيون اللي كيفصلنا ما بين لو بير اي لونسيتر كومان. وبالنسبه لان يعني كيبقى لديك الفويتيس. هذه بالنسبه للغولاسيون دو كويفيسيون دو الكونسونغينيتي. ملي كيطلب منك انك تحسب واحد الكويفيسيون دو الكونسونغينيتي كتجي ديريكتومون يعني لارب جينيالوجيك ديالك كتشوف شحال عندك لي زونسيتر كومان، حيت هاد لا سوم دو واحد على جوج كتبقى كتعاود على حساب شحال العدد لي زونسيتر كومان اللي مشتركين في ديك العائله. وبالنسبه لإم قلنا يعني هو لو نومبر دو جينيراسيون اللي غيفصل ما بين لونسيتر كومان اي لا مير. بالنسبه لبي هو لو نومبر دو جينيراسيون اللي غيفصل كذلك ما بين لونسيتر كومان اي لو بير. بالنسبه لعلاقه واحده اخرى هنا عندنا اف اي كتساوي لنا واحد على جوج ار. هنا مثلا اذا طلب منك في السؤال الاولي انك تحسب الكويفيسيون دو الغولاسيون اللي عاد غادي نشوفوا كيفاش كتحسب. اذا طلب منك تحسبها هي الاولى وعاد جاك السؤال الثاني وطلب منك تحسب الكويفيسيون دو كونسونغينيتي، هنا بامكانك تستعمل هاد الغولاسيون هادي واللي هي الكويفيسيون دو كونسونغينيتي كتساوي لنا المواتي دو الكويفيسيون دو الغولاسيون باش كتخرجها يعني ديريكتومون كتسهل عليك الوقت وما كتستعملش هادي باش ما كديريكش الوقت. مي اذا ما طلبهاش هي الاولى يعني في الكيستيون الاولي كتخدم بهاد الغولاسيون هادي. اذا ندوزو دابا نحسبوا يعني الكويفيسيون دو غولاسيون هي الاولى بالنسبه لهاد الاكزومبل، وندوزو ديك الساعه نحسبوا الكويفيسيون دو كونسونغينيتي. بالنسبه لهاد الاكزومبل عندنا هاد لارب جينيالوجيك واللي فيها يعني دي زانديفيدي من نفس العائله. اول حاجه باش نحسبوا الكويفيسيون دو غولاسيون او لا دوغري دو بارونتي بوتي ار شنو قلنا كنشوفوا يعني لا بروبابيليتي دو بيرسون دافوار ان او بليزيور جين اون كومان provenant d'un même ancêtre. يعني خصنا اول حاجه نشوفوا شحال عندنا لي زونسيتر كومان، شحال كيشتركوا في ما بين الاجداد. هنا بالنسبه لهذا الكاريوتيب اذا جينا ولاحظنا فيه كنلاحظوا باللي عندنا دو اونسيتر كومان. بالنسبه لهذه العائله هذه بالنسبه لهذا انديفيدي ا وهذا انديفيدي بي غادي ندرسوا لهم يعني الكويفيسيون دو غولاسيون ديالهم. اول حاجه كنشوفوا يعني شحال الاجداد اللي كيشتركوا فيهم. كنرجعوا يعني اول اونسيتر كومان واللي هما دو اونسيتر كومان. هادو هما جوج لي زونسيتر كومان اللي كيشتركوا فيهم ا اي بي. دونك انا باش نحسب يعني الغولاسيون او لا الكويفيسيون دو غولاسيون او لا دوغري دو بارونتي كنطبق هاد الغولاسيون هادي باش يعني بلا ما ندوز نحفظ ديك الجدول. باش نحسب يعني بوتي ار كنحاول ننطلق من لانديفيدي ا وكنضرب يعني هاد الجينيراسيون حتى لونسيتر كومان وكنهود الانديفيدي بي. وكل ما طلعت في شي جينيراسيون او لا هبطت في شي جينيراسيون كنضرب في واحد على جوج. مثلا عندي من هنا من الجينيراسيون من لانديفيدي ان هاد الجينيراسيون هادي غادي نضرب في واحد على جوج. الريزلطا اللي غتخرج لي هنا غادي نحاول عاود ننتقل بها من الجينيراسيون الثانيه وغادي نضرب في واحد على جوج.
وملي غادي نوصل لي زونسيتر كومان غادي نحاول نجمع ديك الريزلطه اللي حصلت عليها، ومن بعد النتيجه اللي غادي نحصل عليها غنبقى نضربها في واحد على جوج كل ما هوت في جينيراسيون اخرين. مثلا هنا عندي واحد، كنطلق دائما من واحد مضروب في واحد على جوج غادي تعطي لي واحد على جوج. هاد واحد على جوج غادي نضربها في واحد على جوج باش ننتقل لجينيراسيون اخرى، يعني واحد على جوج مضروبه في واحد على جوج هي واحد على 4. واحد على 4. دونك انا هنا وصلت لي زونسيتر كومان، عندي واحد على 4 وواحد على 4 بالنسبه للاب وبالنسبه للام. واحد على 4 واحد على 4. شنو كندير هنا؟ كنحاول يعني نجمع هاد لي فريكونس هادو وكنعاود نبقى هوت في لي جينيراسيون وكنضربهم في واحد على جوج، يعني واحد على 4 زائد واحد على 4 كتعطي لي واحد على جوج. هاد واحد على جوج غادي نبقى هوت بها وكنضرب في واحد على جوج، واللي هي غادي ننتقل من هاد الجينيراسيون هاد الجينيراسيون غنضرب في واحد على جوج وغادي تعطي لي واحد على 4. وهاد واحد على 4 غادي نهود بها انا الجينيراسيون اللي فيها لانديفيدي بي وغادي نضرب كذلك في واحد على جوج، واللي غادي تعطي لي واحد على 8. دونك هنا شنو درت؟ يعني ضربت انطلقت من واحد مضروبه في واحد على جوج في واحد على جوج في واحد على جوج. يعني عندي هنا 4 لي جينيراسيون، عندي واحد وجوج وثلاثة وأربعة. هنا هذه هي الميثود اللي كنستعملها باش كنحسب بها الكويفيسيون دو غولاسيون او لا الدوغري دو بارونتي، واللي كتخرج لي الريزلطه ديالها هي واحد على 8. هذه هي الكويفيسيون دو غولاسيون. واذا رجعتوا الجدول اللي عاد شفنا قبيله غادي تلاحظ باللي يعني في شنو سميتو في الدوغري د 1 على 8 غادي تلقى عندنا كوزان جيرمان، وفين ما كان عندنا يعني في شي فاميل او لا في شي ارب جينيالوجيك عندنا دي كوزان جيرمان كيكون دائما كويفيسيون دو غولاسيون ولا الدوغري ديال بارونتي ديالهم كيساوي لنا 1 على 8. وهذه هي الميثود اللي كتسهل عليك اكثر باش انك ما تحفظش، ما تبقاش يعني معتمد على الحفاظه حيت تقدر تنسى، وانك تخدم بالفهمه باش اي ارب كما عطاها لك انك تقدر تحدد لها الكويفيسيون دو غولاسيون ديالها. دونك دابا كنكونوا حددنا بوتي ار اللي هي الكويفيسيون دو غولاسيون. اذا طلب منك مثلا هنا تحدد الكويفيسيون كويفيسيون دو كونسونغينيتي بامكانك تحدد بلي دو غولاسيون. ممكن نستعملوا بوتي ار واللي غادي نخدموا بها هنا غادي نديروا اف اي ديالنا كتساوي لنا 1 على 2 مضروبه في 1 على 8 واللي هي بوتي ار، واللي غادي تخرج لنا 1 على 16. هذه اذا كنت يعني في السؤال الاولي حسبتي بوتي ار، مي اذا جات ديريكتومون وقال لك حسب لي الكويفيسيون دو كونسونغينيتي كتجي وكتطبق هاد الغولاسيون هادي. هاد الغولاسيون قلنا كيفاش كنطبقوها. عندنا الاف اي ديالنا غادي تساوي لنا غادي نشوفوا يعني لا سوم د 1 على 2 واللي هي يعني العدد لي زونسيتر كومان اللي عندنا في هاد الفاميل غادي نحسبوها بالنسبه لهاد الانديفيدي اي. غنشوفوا لي بارون ديالو اللي هي كغوند اي كغوند بي، غنشوفوا لي زونسيتر كومان اللي مشتركين ما بيناتهم عندنا دو اونسيتر كومان، وغادي نديروا 1 على 2 زائد 1 على 2. علاش عاودتها يعني 2 مرات؟ حيت عندي دو اونسيتر كومان. في حالة اذا كان عندي بزاف لي زونسيتر كومان تقدر توصل حتى 4 لي زونسيتر كومان 4 الاجداد مشتركين، غادي نعاود ديك 1 على 2 4 المرات، يعني 1 على 2 زائد ديك لي بويسونس ديالها زائد 1 على 2 ديك لي بويسونس ديالها زائد 1 على 2 لي بويسونس ديالها وانا ماشي. دابا انا حددت يعني شحال عندي لي زونسيتر كومان. شنو كيبقى لي؟ كنحدد لو نومبر ديال جينيراسيون بالنسبه لا مير، لو نومبر ديال جينيراسيون بالنسبه لو بير اي زائد 1. بالنسبه لا مير عندي انا اعتبر هذه هي لا مير، عندي كغوند ا غادي نحاول نحسب لي جينيراسيون اللي كيفصلوا ما بيناتها وما بين لي زونسيتر كومان. يعني عندي لا بروميير جينيراسيون اي لا دوزيام جينيراسيون. هنا عندي دو جينيراسيون اللي كيسيباريو ما بين لا مير اي لي زونسيتر كومان.
دونك بوتي ام غادي تساوي لي جوج زائد غنحدد بي كذلك غنمشي لديك لو بير وغادي نحسب عاود الجينيراسيون اللي كيفصلوا ما بيناتو وما بين لي زونسيتر كومان، يعني بروميير جينيراسيون اي دوزيام جينيراسيون، يعني دو جينيراسيون اللي كيفصلوا ما بين لو بير اي لي زونسيتر كومان، اي كتساوي لي جوج زائد واحد. اي لا ميم شوز كتعاود هنا، يعني اللي لقيتي هنا غادي تعاودو هنايا، يعني جوج زائد جوج زائد واحد. هنا ملي كدير الكالكول ديالك، يعني كدير في الكالكولاتريس ديالك هاد القيمه هادي غادي تخرج لك 1 على 16 هي الكويفيسيون دو كونسونغينيتي البروبابيليتي بالنسبه لديك الفيتوس اي، وهي اللي نفسها لقيناها بهاد الغولاسيون هادي. يعني لا ميم شوز سواء استعملتي هذيك اذا طلبتي، يعني اذا كنتي حسبتي بوتي ار، سواء جيتي ديريكت وخدمتي بهاد الغولاسيون هادي. دونك هذه هما يعني لي غولاسيون كيفاش كنحسبوا، يعني كويفيسيون دو الغولاسيون او الدوغري دو البارونتي والكويفيسيون دو الكونسونغينيتي، واللي كنحتاجوهم كذلك في لي بروبابيليتي اللي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوهم في التي دي ونتعرفوا كيفاش اننا نحسبوا لي بروبابيليتي على حساب لي كا اللي غادي تحطنا في التمرين او لا جينيالوجيك اللي غادي تعطانا. هادشي غادي نفهمو اكثر انطلاقا من التي دي وكذلك حتى من ليكزامان، يعني كل ما خدمتي يعني من ليكزامان بزاف كتعرف على لي كا د ليكزيرسيس بزاف. وملاحظه واحده اخرى، عندنا لو ريسك دو مالادي ريسيسيف اوتوزوميك اوغمونت افيك لوغمونطاسيون دو كويفيسيون دو كونسونغينيتي، يعني الريسك دو واحد المالادي اللي هو اوتوزوميك ريسيسيف كيرتفعنا من خلال ارتفاع دو الكويفيسيون دو الكونسونغينيتي، يعني كل ما ازدادتنا القرابه كل ما ارتفعنا ديك الريسك دو المالادي. لهذا قلنا يعني التزاوج الاقارب كيعطينا واحد الريسك او لا واحد الاحتمال اللي هو كبير انه يتبنى واحد المرض في العائله. لهذا كينصحوا بتجنب التزاوج الاقارب باش ما كيبان حتى شي مرضي في وسط ديك العائله. دونك بالنسبه لنا الكويفيسيون دو غولاسيون اي دوغري دو بارونتي كويفيسيون دو كونسونغينيتي هادو هما يعني لي زانفورماسيون اللي مهمين عليهم واللي خاصك تعرفهم. عندك لي ديفينيسيون ديالهم وكذلك لي غولاسيون اللي كنخدموا بهم اي لي ميثود اللي كنحسبوا بهم ديك لي بروبابيليتي ديالهم. دونك الطلبه غادي نحاولوا يعني نوقفوا هذا الفيديو هذا ان شاء الله باش يعني ما نطولوش فيه بزاف، ولا سويت غادي نحاول نديرها في الفيديو اللي مور هذا ان شاء الله. باقينا واحد 4 لي بارتيكولاريتي اللي كينتميونا ليغيديتي اوتوزوميك ريسيسيف غادي نحاول نديرها مور هذا الفيديو هذا. وين فوا نونسي هذا الفيديو هذا غادي نحاول نونسي ديك الفيديو، يعني غادي نونسيه مع بعضهم باش غادي تشوفوا هذا الفيديو هذا وتكملوا لا سويت في ديك الفيديو الاخر. وغادي نكتب لكم يعني باش تعرفوا باللي التتمه هذا الفيديو راه باقا في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. وكنتمنى يعني يكون هادشي هذا مفهوم مزيان ونكون عند حسن الظن ديالكم، وحتى اذا كاين يعني شي حاجه ما مفهوماش مزيان ولا كاين شي غموض بامكانكم تنزلوا لي كومونتير وتكتبوها، وان شاء الله غادي نجاوب على لي كيستيون ديالكم. والله يعاونكم، الله يوفق الجميع، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي.